السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير. كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. هاد المره جيت لكم بواحد الحلوى شماليه اللي معروفه في الشمال، كيديروها الاكثريه بالمناسبات والاعياد. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى يكونوا الوصفات ديالي كيعجبوكم. وما تنساوش ديروا لي لايك وتدقوا على الجرس وتخليو لي التعليق. غنبداو على بركة الله. عندي هنا كيلو ديال الكاوكاو محمر ومقشر غادي نطحنو. عندي هنا الدقيق، عندي الدقيق حسب الخليط. عندي هنا الطاسة ديال السكر كلاصي يا مطحون. عندي هنايا الطاسة ديال الزيت والقرفة معلقة. غادي نبدا نطحن هاد كاوكاو. ما طحنت كاوكاو غادي نزيد عليه السكر كلاصي طاسة، القرفة، نديرو الزيت. بالنسبه للزيت الا مازال ما شربات لياش غادي نزيد شويه د الزيت. درت الطاسه، كتجي بنينه البنات. اللي كيديرها راه عارفه اللذه ديالها. ما كتحتاج لا قرصه لا والو، مقادير بسيطه. نديرو الدقيق شويه بشويه حتى كنحصلو على العجينه اللي بغينا. نبقاو كنخلطو في المقادير مزيان حتى كنحصلو على عجينه خفيفه. يعني ما كتخليهاش تبقاي هكا كتديريها في يدك حتى كتحصلي على هذا الشكل هذا. يعني كتكون رطبه، ما كتخليش العجينه حتى كتقصح لك. يعني عينك ميزانك. نزيد شويه بركه. بالنسبه للدقيق غنجيب الصينيه نشكلها على شكل اصابع او على شكل دوائر. نجيب الصينيه باش نشكلها معاكم ونديرها للفران. يعني دغيا كتوجد وكديرها في الكويرطات. غادي تشكل دوك الاصابع. كل واحد كيفاش كيديرها، اما مدوره. كنشوف واقيلا يمكن نزيد ليها شويه د الدقيق. باش كنشوفها رطبه بزاف. هاد الحلوى ما خاصهاش تخطى من الدار، لحقاش الدراري الصغار كيحماقوا عليها، وحتى حنايا اللي شايفين بحالنا. نشوف دابا، كنشوف خرجات هي هاديك هكا.
ملي كديريها في الصينيه غادي ديريها من بعد على الاخرى مابقاش كتنفخ. تبغى يديرها مدوره يديرها ماشي مشكل، المهم كتاكل كما كانت. بقاو كنكورو حتى كنكملو الشكل، حتى كنكملو. بقاو كنكورو الشكل هذا. هاد هي كطيب. ملي نخرجوها من الفران غادي نديروها ندوزوها. كنشوف هادي درتهم ملي نخرجوها من الفران نفندوها في السكر كلاصي. هادو درتهم كنشوف كنت درتهم طوالين بزاف، دير الشكل غير صغير شويه بحال هكا. متنساوش تخليو ليا التعليق ملي تجربوها. ديروها هكا. البنات اللي مازال ما دخلوش القناه ديالي، مرحبا بكم عندي في القناه ديالي ديال غزال سدرة. دخلوا عندي ودعموني وكنشكركم من قلبي اللي دخلوا عندي. اللي بغات ماشي فضلا وليس امرا. بقاو كنشكلو هاد الشي هذا حتى كنسالو. اليوم رشقات لي على هاد الحلوه هادي الشتا طاح تبارك الله. ربي عطانا الشتا في هاد النهار، الحمد لله والشكر لله. نغسل شويه الدعوه كان كلشي موسخ. مع الشتا كيكون الخير ان شاء الله. كمل هادشي هذا.
كنطبقو على هاد الشكل كنساليو. علاش؟ من بعد ما طحنت كاوكاو غادي نزيد عليه السكر كلاصي طاسه، القرفه، نديرو الزيت. بالنسبه للزيت الا مازال ما شربات لياش غادي نزيد شويه الزيت. درت الطاسه كتجي بنينه البنات، اللي كيديرها راه عارفه اللذه ديالها. ما كتحتاج لا قرصه لا والو، مقادير بسيطه. نديرو الدقيق شويه بشويه حتى كنحصلو على العجينه اللي بغينا. نبقاو كنخلطوه في المقادير مزيان حتى كنحصلو على عجينه خفيفه، يعني ما كتخليهاش تبقاي هكا كديريها في يدك حتى كتحصلي على هذا الشكل هذا، يعني كتكون رطبه، ما كتخليش العجينه حتى كتقصح لك. يعني عينك ميزانك. نزيد شويه بركه. بالنسبه للدقيق غنجيب الصينيه نشكلها على شكل اصابع او على شكل دوائر. نجيب الصينيه باش نشكلها معاكم ونديرها للفران، يعني دغيا كتوجد وكديرها في الكويرطات. غتتشكل دوك الاصابع كل واحد كيفاش كيديرها، اما مدوره كنشوف واقيلا يمكن نزيد ليها شويه د الدقيق. باش كنشوفها رطبه بزاف. هاد الحلوى ما خاصهاش تخطى من الدار، لحقاش الدراري صغار كيحماقوا عليها، وحتى حنايا اللي شارفين بحالنا. نشوف دابا كنشوف خرجات هي هاديك هكا، ملي
كديريها في الصينيه غادي ديريها من بعد على الاخرى مبقاش كتنفخ. تبغى يديرها مدوره يديرها مش مشكل، المهم كتاكل كما كانت. بقاو كنكورو حتى كنكملو الشكل، حتى كنكملو. بقاو كنكورو الشكل هذا. هاد هي كطيب. ملي نخرجوها من الفران غادي نديروها ندوزوها. كنشوف هادي درتهم ملي نخرجوها من الفران نفندوها في السكر كلاصي. هادو درتهم كنشوف كنت درتهم طوالين بزاف، دير الشكل غير صغير شويه بحال هكا. متنساوش تخليو ليا التعليق ملي تجربوها. ديروها هكا. البنات اللي مازال ما دخلوش القناه ديالي، مرحبا بكم عندي في القناه ديالي ديال غزال سدرة. دخلوا عندي ودعموني وكنشكركم من قلبي اللي دخلوا عندي. اللي بغات ماشي فضلا وليس امرا. بقاو كنشكلو هاد الشي هذا حتى كنسالو. اليوم رشقات لي على هاد الحلوه هادي شتا طاح تبارك الله. ربي عطانا الشتا في هاد النهار، الحمد لله والشكر لله. نغسل شويه الدعوه كان كلشي موسخ. مع الشتا كيكون الخير ان شاء الله. كمل هادشي هذا.
كنطبقو على هاد الشكل كنساليو. علاش؟ الحلوى من الفران كندوزها، خليتها حتى بردات شويه، كندوزها في السكر كلاصي، وغادي نديرها في الكوارطات اللي كتشريهم من اللي كيبيع المواد، داك اللي كيبيع الحوايج الحلوى. غادي دير لها هاد الشكل هذا، هادي تدخليه هنايا، وهذا غادي تطويه هكا على هاد الشكل هذا. كتشوف راني شكلتهم ها هو في الطبسي، غير كنوريكم الطريقه باش كتلووا هاد الكاريط هذا. تتبقى عليهم هكايا حتى كتسالي. خرجت ليا بزاف بالنسبه درت كيلو ديال الكاوكاو، خرج ليا تبارك الله بزاف. كتشدي هذا هكا، كتدخليه تحت ديال الحلوى باش كيشدها، وهذا كديري له هكا كطويه، كديري هذا كتزيريه بحال هذا هكا بحال هذا الشكل، هذا كديريه اتجاه معاكس. كتبقاي عليه هكا حتى كتسالي، كتجي بنينه. بالنسبه للدراري كيحماقوا عليها. بهذا الشكل هذا حتى كتسالي، حتى كنسالي هاد الكميه اللي عندي، نوريكم الشكل النهائي ديالهم. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم هذه الحلوه اللي درت. ها هي كيفاش خرجت، ها هو الشكل ديالها كيفاش جا. ما تنسوش تضغطوا على اللايك وديروا لي دقوا على الجرس باش يجيكم من جديد، وتخلوا لي التعليق. ها هي كيفاش جات، حلوى شماليه اللي معروفه كيديروها بمناسبه الاعياد. الشكل ديالها كيجي على هذا الشكل اللي كديرها في الكواطر. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشجعوني.